بعد ما خلص مسلسل حالة خاصة لطه دسوقي، هل العمل كان على قدر التوقعات المحطوطة عليه ولا المسلسل خيش؟ وهل نجح طه دسوقي في تغيير جلده من ادوار الكوميديا لدور مركب زي دور اللي في المسلسل ده؟ ده اللي هنعرفه في الحلقة دي. ما تنسوش تعملوا لايك للفيديو وسبسكرايب للقناة وتفعلوا زر التنبيهات عشان يوصلكم كل جديد. طبعا ما تنسوش تدعوا لاخواتنا واهلنا في فلسطين. يلا بينا من غير تفاصيل كتير ندخل في الحلقة. مسلسل حالة خاصة من بطولة طه دسوقي، غادة عادل، وئام مجدي، حسن ابو الروس، هاجر السراج، وفي دور عم جميل الفنان نبيل علي ماهر. والعمل من اخراج عبد العزيز النجار وتأليف مهاب طارق. ندخل على طول معاكم في جزئية التمثيل. هل طه دسوقي نجح في تغيير جلده في دور مركب زي الدور نديم؟ صراحة طه دسوقي فاجأني في الدور ده. دور ريسك كبير جدا ان انت تعمله، دور مركب، دور فيه انفعالات كتير وتحولات كتير، فيه رياكشنات كتير وفيه تحولات للشخصية. هل طه دسوقي نجح في ده؟ الاجابة طه دسوقي فاجأ الناس وفاجأ الجميع. الدور ده دور فيه ريسك كبير جدا. الدور ده ممكن يطلعك سابع سما او ينزلك ويخسف فيك الارض. دور زي كده كان صعب جدا، وبصراحة ريسك يحسب للفنان طه دسوقي. في دور نديم احمد ابو سريع، الشخص اللي بيعاني من اضطراب طيف التوحد، دور ده صعب جدا. كل رياكشن وكل تحول للشخصية بصراحة طه دسوقي نجح في ده. في المسلسل ده طه دسوقي انا بديله من هنا شابوه على الريسك ده. الدور ده في توقيت زي ده واللي هو يعمل صدى ونجاح، ده هيعمل لك نقلة كبيرة جدا. انت كنت في نقلة، بس لما تعمل تغير الدور ده كده انت بتثبت للناس لا يا جماعة انا مش بعمل كوميدي بس، لا انا بعرف اعمل ادوار درامي وبعملها كويس جدا. في المسلسل ده اثبت كده من 80 ل 90% طه دسوقي نجح في دور نديم، دور الشخص المتوحد اللي بيعاني من التوحد. فشخص دور صعب جدا لان بيعمل تحولات كتير ودور مركب مش اي حد يقدر يعمله. وبصراحة طه دسوقي نجح في الدور ده، وبصراحة يعني انا بشكره جدا على الريسك اللي هو خده. ده ريسك يحسب له جدا. الدور ده هيعمل له نقلة كبيرة جدا. وغادة عادل في مسلسل حالة خاصة بصراحة مبهرة. حسيت غادة عادل بتاعت زمان، بتاعت التمثيل التقيل بقى، بتعرف تمثل. بصراحة اختيارها للدور ده برافو جدا. اختيار يعني انكست بصراحة، حاجة اختيار صح جدا. يعني الدور ممكن يشبه دورها في مسلسل ميزان، لكن هنا طبيعة الشخصية مختلفة وبيئة الشخصية نفسها مختلفة. وتمثيل غادة عادل في المسلسل ده رجعتني لأيام غادة عادل، أيام بدري، أيام ما كانت بتعرف تمثل الأدوار الصح وفي الحتة الصح، يعني مش اختيارات خاطئة لا. بصراحة يعني عايز أقول لك ويلكم غادة عادل في المسلسل ده. بصراحة كانت جامدة جدا، ممثلة تقيلة. بصوا يا جدعان، الممثل التقيل بيبان. وغادة عادل في المسلسل ده، وفكرة انها متعاطفة مع نديم او طه دسوقي في المسلسل ده، وان هي بتبصله بنظرة الام، ان هي ابنها برضو كان بيعاني في المسلسل ده من التوحد، فان هي شايفة قد ايه، شايفة نديم ابنها وشايفة في عون ابنها، وفكرة ان هي حنينة عليه. بصراحة يعني كل ده وكل الرياكشنات وكل ردود الفعل الشخصية دي عرفت توصلها صح. والفنانة هاجر السراج في دور رام الله، وهي رام الله بصراحة. الفنانة هاجر السراج في الدور ده مفاجأة. يعني ما شفتهاش كتير جدا، يعني من اوائل الادوار متهيألي كانت عاملة حاجة في بطن الحوت شفتها لها، بس من الدور ده هيعمل لها نقلة كبيرة جدا. هاجر السراج ممثلة واعدة جدا، الدور عملته حلو. ورام الله يعني في المسلسل ده انا نفسي اعرف هي عايزه ايه، وارسلك على بر يا ست رام الله. يعني في اللي شاف المسلسل ده عارف انا بحكي في ايه. هاجر السراج مش بس جميله يعني كشكلا، يعني لا، كموهبه كويسه جدا ويجي منها. وحسن ابو الروس في المسلسل ده، بعيدا عن شخصيه حسن ابو الروس اصلا في الحقيقه، يعني بصراحه حسن ابو الروس حسيته ان هو الشخص المستفز في البدايه، الشخص اللي هو بتكرهه، او شخص بيطلع كلامه كده اللي هو بيطفح بالكلام كده وحاجات كتير. بس بصراحه حسن ابو الروس نجح في كل ده، في طبيعه الشخصيه وان هو يستفز الناس، وطبيعه الشخصيه بتاعته ان هو شخص استغلالي جدا. فبصراحه حسن ابو الروس نجح في ده. ما حسيتش ان هو لا يعني خايش، لا كويس جدا بصراحه، يعني نجح حسن ابو الروس. والفنانه وئام مجدي بصراحه
كانت بتمثل كويس جدا. يعني مش عايز اظلمها واقول ان هي مثلت جامد، لا، لان عدد المشاهد اللي ظهرت فيها قليله جدا، يعني ما حسيتش ان هي ظهرت كتير جدا. بس اوفرول في الحاجات اللي ظهرت فيها كويسه جدا، وممثله حلوه، ممثله كويسه وعملت الدور حلو. ونيجي بقى هنا لعم جميل. عم جميل الفنان نبيل علي ماهر، بصراحه الراجل ده مفاجاه. انا حاسس ان هو يعني هو بنهايه المسلسل كده الحاجه الكريزي كده في المسلسل. فنان نبيل علي ماهر ممثل مفاجأة في الدور ده، اكتشاف الراجل ده بصراحة. يعني في كل مشاهده مع نديم او طه دسوقي حلوة جدا يا جدعان. وفكرة ان هو على طول الشخص اللي واقف بيديله سبورت، وان هو بينصحه وواقف في ظهره. يعني بصراحة نبيل علي ماهر الراجل ده كان متألق جدا في المسلسل ده، واكتشاف بالنسبة لي. وان شاء الله الدور ده هيكون فتحة خير ليه ان هو يظهر في حاجات كتير بعد كده. بصراحة كل حواراته مع نديم، وان هو بيحبه وان هو بيدعمه من غير اي حاجة، مش عايز منه اي حاجة. وفي الحلقة التاسعة والمشهد بتاعه مع نديم بصراحة يعني حاجة كانت صعبة جدا يعني. وبرافو للمخرج عبد العزيز النجار ان هو يختار الفنان نبيل علي ماهر. بصراحة احييه جدا على الاختيار ده، واختيار موفق جدا. نيجي بقى للمسلسل. هل المسلسل خيش ولا المسلسل نجح؟ اقول لك ان المسلسل نجح، بس في حاجة ضايقتني. في حاجة كانت حاسسها ان في فجوة زمنية حصلت. يعني من الحلقة الاولى للحلقة الثامنة انا تمام معاك، انا تمام. بس بنيجي للحلقة التاسعة والعشرة انا حسيت ان في فجوة زمنية بين ده في اللي هو تحس كده مسلسل جديد دخل علينا. انت حسيتك ان هو انت اتفاجأت ان انت المسلسل فاضل له حلقتين ولازم اخلص اقفل دنيتي. فانت عملت جامب كبير جدا من الحلقة التاسعة للعشرة، مفيش حتى تمهيدا واحدة واحدة. طب يا عمي مثلا ممكن خلي المسلسل 12 حلقة، بس ما تعملش الفجوة الزمنية دي من الثامنة، من بعد التاسعة للعشرة كده حسيت تك تك تك. بصراحة يعني على الحلقتين مع انهم كانوا كويسين جدا، بس حسيت على مستوى التسلسل تسلسل ضايع. آسف جدا يا جماعة، حصلت مشكلة في الجزء الباقي من الحلقة، وهنضطر نكمل باقي الحلقة بصوتي ومع شوية فوتج للمسلسل. مشاهدة ممتعة، يلا بينا نكمل. اوفرول يعني المسلسل كان حلو جدا، وكل الشخصيات قدمت دورها بشكل ممتاز جدا. طه دسوقي عمل نقلة في تاريخه بالنسبة لي. يعني فكرة ان انت تغير جلدك تماما من ادوار الكوميدي لدور مركب زي دور نديم، الشخص اللي بيعاني من طيف اضطراب التوحد. وفكرة ان الدور ده صعب جدا، ده هيفتح عيون المخرجين. وقفوا طه دسوقي وتفوق على نفسه والدور ده، وقدم الدور بشكل حلو جدا. ونيجي بقى لأهم جزء في المسلسل ده، وبالنسبة لي دي عنصر القوة اللي ساعد في نجاح المسلسل بشكل كبير، المايسترو هاني شنودة. هاني شنودة بصراحة، والموسيقى التصويرية بتاعته في المسلسل ده حالة من الشجن والنوستالجيا، تحس بتسمع مسلسل تسعيناتي. بصراحة موسيقى خطيرة جدا. بشكر الهضبة عمرو دياب على ان هو يرشح هاني شنودة ان هو يعمل موسيقى تصويرية للمسلسل ده. بصراحة احيي الهضبة على اختيار لهاني شنودة. بصراحة هاني شنودة الراجل ده جامد جدا، موسيقى تصويرية روعة. وفكرة اغاني فرقة المصريين اللي هو كان مؤسس لفرقة المصريين ده، والاغاني المعمولة ومتوظفة صح في المسلسل ده، برافو. أشوف ملامحك في صورتي في المراية، أشوف ملامحك في صورتي في المراية. عبد العزيز النجار مخرج شاب، ومخرج هيكون ليه مستقبل واعد جدا بصراحة. يعني فكرة توظيف الأغاني بالشكل اللي تحس كده سحر في المسلسل. بصراحة تحس بتفرج على مسلسل تسعيناتي، مش مسلسل معمول في 2024. بصراحة المسلسل كان على مستوى الموسيقى التصويرية والأغاني اللي فيه حاجة خطيرة جدا. بصراحة أنا استمتعت بالمسلسل، يعني بغض النظر عن الحاجات اللي قلتها دي، بس المسلسل كأوفرول مسلسل حلو جدا. وأتمنى اللي هو ما شافوش يشوف المسلسل ده، هيستمتع جدا بالقصة بالتمثيل بكل حاجة. مسلسل حلو جدا، واتمنى يعني ان يكون في جزء تاني. حسيت يعني ان القصة في الحلقة العاشرة والنهاية بتاعتها
حسيت ان هو المسلسل يقدر يستحمل جزء تاني وجزء تالت، ليه لا يعني. بس بصراحة يعني المسلسل كأوفرول انا استمتعت بيه، وكنت متضايق ان هو خلص. كتمثيل طه دسوقي، كقصة، ككل حاجة، المسلسل حلو جدا ويستاهل بصراحة المشاهدة. واخيرا تقييمي لمسلسل حالة خاصة هو 8/10. وطبعا ما تنسوش تعملوا لايك للفيديو وسبسكرايب للقناة، ده الأهم حاجة، وتفعل زر التنبيهات عشان يوصل لك كل جديد. وأخيرا سلام.